كيف تقرأ كتابا إذا كنت لا تستمتع بالقراءة؟ إذا وجدت أنك لا تستمتع بقراءة نفس الكتاب مرة بعد مرة، فاعلم بأنه لا داعي لأن تقرأه على الإطلاق. أوسكار دويليد، الأديب والناقد الإيرلندي. كيف تقرأ كتابا إذا كنت لا تستمتع بالقراءة؟ كثيرا ما يأتيني هذا السؤال: كيف أستطيع أن أصبح من القراء الدائمين في حين أني لا أستمتع بعملية القراءة؟ والحقيقة أن الإجابة ليست سهلة بقدر ما قد يتصور البعض، فليس هناك زر سحري نضغطه فيصبح الإنسان قارئا في التو واللحظة، ولكن الأمر ليس صعبا إلى ذلك الحد أيضا إن توفرت الإرادة الحقيقية عند الشخص لكي يصبح قارئا، وإن هو بالفعل حرص على اتباع النصائح السريعة المركزة التالية. أولا وقبل كل شيء، لا تجبر نفسك على القراءة، والمقصود هنا القراءة الحرة، أي قراءة الكتب غير المدرسية وغير المرتبطة بواجب مدرسي أو وظيفي أو ما شابه. هذه الخطوة هي الأكثر أهمية من بين كل الخطوات لمن أراد أن يدخل إلى عالم القراءة، فالقراءة الحرة تهدف ابتداء إلى المتعة ومن ثم إلى الفائدة، وهذا لا يمكن أن يتحقق بإجبار الشخص لنفسه عليها، وإلا اقترنت عنده بحالة من الملل. اقرأ لأنك تريد ذلك وليس لأنك مجبر على فعل ذلك. ثانيا، احرص على اختيار الكتاب المناسب. القراء المختلفون من حولنا يستمتعون بقراءة كتب مختلفة في مجالات مختلفة ولكتاب مختلفين، حتى في داخل كل مجال على حدة. لا يوجد هناك كتاب صالح للجميع ولا كاتب يروق للجميع. هناك من يحب أن يقرأ في الأدب، وهناك من يحب أن يقرأ في الفكر، وهناك من يحب أن يقرأ في الفلسفة وغيرها، وهناك من يقرأ في الأدب لهذا الكاتب، وهناك من يفضل ذاك الكاتب، وهكذا دواليك. لهذا إياك أن تعزف عن القراءة ككل لمجرد أنك من بعد تجربة كتاب أو اثنين وجدت نفسك لم تستمتع بما جاء فيهما، سواء من حيث المادة أو الأسلوب، فهناك العشرات والعشرات من الأنواع والمجالات الأخرى التي قد تروق لك. لذلك لا تتسرع في الحكم، وعليك الاستمرار في الاطلاع على أنواع أخرى من الكتب. ويمكنك لهذا أن تسأل القراء من حولك عن الكتب التي ينصحون بها، أو حتى أن تتصفح الإنترنت وتزور المواقع والشبكات التي تختص بالحديث عن الكتب، وذلك للحصول على التوصيات والإرشاد حول الكتب الجميلة والممتعة. ثالثا، حدد الهدف الذي لأجله تريد القراءة. كل ما يربطه الإنسان بهدف واضح جلي يريد تحقيقه سيكون أقرب إلى أن يحرص الإنسان على إنجازه. احرص على تحديد الهدف الذي لأجله تريد أن تصبح قارئا، وتخيل حالتك بعد وصولك إلى تحقيق هذا الهدف، وكيف أنك ستصبح أفضل. وكن على ثقة بأن في الكتب فوائد عظيمة ستلبي أهدافك المختلفة بشكل أو بآخر، وكل ما أنت بحاجة له هو أن تصبر على عملية البحث عن الكتب الجيدة والمناسبة لك شخصيا، ومن ثم الاطلاع عليها وقراءتها. رابعا، لا تستعجل وتتسرع في عملية القراءة. خذ وقتك في القراءة، ولا تعش القلق لأنك بطيء في القراءة، خصوصا بالمقارنة مع الآخرين، فهذا الأمر سيتحسن مع الأيام واستمرار القراءة دون أدنى شك. بل الواجب عليك في الأيام الأولى من دخولك إلى عالم القراءة أن تقرأ على مهل وبعناية، وإذا شعرت بالملل فلا تجبر نفسك على الاستمرار، بل ضع الكتاب جانبا وافعل شيئا آخر لبعض الوقت، ثم عد إليه مرة أخرى، وهكذا. خامسا، لا تتهيب من وضع علامات على الكتاب. الكتاب ليس تحفة أثرية أو مزهرية لتخاف عليها من العلامات والتجريح، بل هو وسيلة للمتعة والمعرفة. لذلك خذ راحتك بطي الصفحات التي تريد العودة إليها، وكذلك لا تتردد بالكتابة على الهوامش بقلم الرصاص. اكتب ملاحظاتك وأفكارك ومشاعرك حول ما تقرأ، لتصنع بينك وبين هذا الكتاب حالة من الارتباط والشغف، لكن تذكر لا تفعل ذلك إلا إذا كان الكتاب ملكا لك طبعا. سادسا،
تظاهر بأنك تعيش حالة من الشغف مع الكتب. احرص على اقتناء الكتب حتى ولو كان ذلك بكثرة تتجاوز قدرتك على القراءة، فإن هذه العملية بحد ذاتها تقربك أكثر من عالم القراءة. وكذلك كن دائما ممن يزورون المكتبات للاطلاع على جديدها واقتناء الجيد والمناسب منه، واحرص كذلك على أن يكون هناك كتاب بقربك دائما، في حقيبتك أو في سيارتك أو بقرب سريرك. قلب الكتب دوما وانظر في محتوياتها كلما وقعت في يدك في أي مكان، واجعل الكتاب رفيقك في السفر وفي أوقات الانتظار، وستجد أنه قد تخلقت حالة من الارتباط بينك وبينها مع مرور الوقت. 7. مجددا تذكر أن المقصود من القراءة الحرة هو المتعة أولا، ومن ثم تأتي الفائدة. يجب ألا تكون القراءة عملا روتينيا، وإلا تحولت إلى مجرد ممارسة ميكانيكية مملة ثقيلة على النفس، ستحرم صاحبها من أي فائدة وستكون مضيعة للوقت. ولهذا عليك أن تبتعد عن كل ما يحول هذه العملية إلى مجرد فرض والتزام روتيني، وأن تحرص على جعل القراءة طقسا من طقوسك الجميلة. ولأجل هذا احرص على توفير المكان الجميل الهادئ لممارسة القراءة، وجهزه بما تحتاجه كي تستمتع بها وتجعلها ترتبط بالذكرى السعيدة. هذه كانت بعض النصائح المبدئية التي رأيت عبر السنوات أن لها أثرا بالغا بالفعل على جعل الناس تقرأ. مارسها وواظب عليها، وستجد بإذن الله أنك قد أصبحت من القراء خلال فترة وجيزة.